ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني وعافيني واجبرني اللهم اغفر لي ذنبي وعسيلي وفي داري بارك لي في رزقي اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر أعوذ بك من عذاب جهنم أعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة ماسي الدجال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني